السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد عند خوكم معاذ ايطاليا. كما شفتوا اخوتي، الحمد لله المغاربة شرفونا. كما شفتوا اللاعبين اللي مشاو، اللي اختار الياس الرئيس ديال المنتخب الكينغز ليغ، اللي مشاو شرفونا وداروا داكشي اللي عليهم، والحمد لله. واخا كنا متخوفين في الاول انهم ما يكونوش عارفين القوانين، وبصح ما كانوش عارفين، ولكن بالزربه ادابطاو. وزائد ان معاهم نادر لواح اللي هو متوج بالكرة الذهبية ديال الكينغز ليغ، كيلعب في واحد الفريق اللي مشهور وكيلعب في واحد الفريق قوي. وزائد فؤاد هو اللي عنده خبره وكيلعب شوف في كينغز ليغ. والدراري كاملين قدموا الحمد لله مباريات واعرة، الحمد لله. داكشي اللي كنا خايفين منه في الاول كلشي ما بقاش. انهم في الاول كانوا كيظنوا انهم غيمشيو يلعبوا tournoi ويرجعوا، ولكن حسوا بالمسؤولية اللي عليهم دابا. وكلهم في التصريحات اللي كلنا شفنا انهم حاسين بالمسؤولية، ان داكشي ماشي غير tournoi عاديه، ان هذه ماشي غير tournoi عاديه، هذه راه هي غادي تكون كورة من غادي تكون مسابقة رسميه، وغادي تكون كورة اللي هي اللي غادي تكون كتنافس كره القدم الحقيقية وقدرت تفوق عليها، حيت كرة القدم الحقيقية راه بدات، كرة القدم الحقيقية بدات كتولي مملة، وقليل فينا اللي باقي كيكمل ماتش ديال شي فرقة ماشي ديالو ما كيشجعهاش. في اغلبية مبقيناش كنقدروا نكملوا ماتش، ولا كملناه كنكملوا غير بزز. فهاد الكرة راه هاد الكرة ديال كينغز ليغ راه مزال غتقول الكلمة ديالها. وهاد الدورة هادي هي الكاس العالم الاول ديال المنتخبات، ومازال غيكون واحد اخر في السعودية العام الجاي ولا العام ولا 2026، وان شاء الله تكون نجيبوها حنا وتلعب عندنا في المغرب. راك شفتوا الجماهير المغربية اللي حاجت بكثرة الملعب، واخا الملعب صغير اللي فيها 200 مقعد، والمقاعد ما كيخصوهاش كلها للمغاربه، وبزاف ديال المغاربة تيبقاو برا. لذلك فراه لقات اقبال ونجاح وتفاعل اللي كيحصدوا المنشورات ديال دوري الملوك في انستغرام ولا في يوتيوب ولا في المواقع التواصل الاجتماعي. اكثر الفيديوهات شهرة هما ديال المغاربه، يعني المغاربة تيحب كورة وتيدعم جميع المنتخبات ديالو. وكنتمناو انهم يهدونا اللقب ويربحوا امريكان ويهدونا يربحوا الولايات المتحدة الامريكية ويحمروا لينا وجهنا ويجيبوا لنا هاد الكاس هذا، باش يكون جوا نكون توا من الكيسان اللي غينضموا لينا ان شاء الله، اللي غينضموا الجوائز ديالنا اللي ربحنا في السنوات الاخيرة. والحمد لله كسبنا شخصية البطل. فرا المغاربة مبقاوش تيبغيو يخسروا في اي مسابقة تيشاركوا فيها، الحمد لله. هادشي اللي كان خاصنا شحال هادي ودابا ولات عندنا.